أنا مستعدة أتحاسب وأتحاكم على هذا الكلام. You're about to hear the story of one of the most audacious bank heists ever. But this is not a typical crime story, and these aren't your typical bank robbers. That's because the money they stole was their own. This is Sally Hafez. She might be Lebanon's most famous bank robber. But before all that, she had an ordinary life. ولا مرة عزنا شيء. بعد الأزمة انقلبت الحياة 180 درجة. A few years ago, Lebanon faced an economic crisis caused by decades of government mismanagement. So the people started a revolution. الشعب اللبناني كله وقال قال كلمته، الشعب يريد إسقاط النظام. But the economy only worsened. Hyperinflation, constant blackouts, shortages of food, gas, medicine. People scrambled to withdraw their life savings, so the banks froze their customers' assets. Since then, people could only withdraw $400 per month, which is not enough for families in crisis. نانسي بتكون اختي الصغيرة، أصغر وحدة، بنت كتير حلوة، شعرها طويل، عيونها خضر. فجأة بنعرف إنه هيدي البنت على معها cancer بالراس، بدها عملية بأسرع وقت، لأنه أختي صار بدها علاج برات لبنان ومكلف. وأنا رحت على البنك كذا مرة وطلبت منهم إنه يعطونا مصاري، حسيت حالي عم بشحد مصرياتي، فرفضوا. No one, not even a woman on her deathbed, could get all their money from the banks. But then Sally found inspiration in a stranger. بيوصلني خبر عاجل على التليفون إنه مواطن لبناني بيقتحم بنك. أنا وقعت بضيقة مالية، بيوقع بيي، ركبت علي ديون ورهنت ذهبيات مرتي لحتى دفعنا تكاليف العملية. For months, Bassam al-Sheikh Hussein had failed to access his life savings. أنا هون ما تحملته، نزلت على البنك. أنا كنت محضر قبل بوقت جالون البنزين والبارودة تاعيتي. المدير شافني دغري قال لي شو عم تعمل؟ قلت له قوم انقبر، افتح الخزنة وجيب لي مصاري، بدي حسابي كله هلا 210,000 دولار، والا بولعك انت والبنك. يا بسام خلي المدير عندك يا بعدين في مودعين اثنين مثلك. ظرف 10 دقايق كانت الشارع برا كله مسكر. سامع العالم عم بتحكيني على خليك وخاض مصرياتك كلها ونحن باقيين معك. تركت الشغل، اخذت اغراضي ونزلت وقفت. سرقت مصرياتنا وعم يتنعموا فيها برا وقاعدين بقصورهم. تجربة تثبت انه الحقوق بهيدي البلد ما بتتاخذ وما بتنتزع الا بالقوة وبالضغط الشعبي. نحن مسؤوليتنا اليوم انه نوقف مع الحق ضد الباطل. After 6 hours of negotiations, the bank offered to give Bassam $35,000 of his own money. أنا بس بدي أعيش أنا ومرتي وابني بسلام، مشان هيك رضيت. سلمت البارودي للقوى الأمنية، ظهرت قلت لهم هيك بإيدي للجماهير اللي برا. بسام أنا بشوفه أول شيء هو بطل أكيد، أعطاني أمل كبير إني أنا إذا عملت مثله بقدر إني أنا أجيب مصرياتي. فقبل بنهار بتوصيني وبتقلي إنه خلص أنا بدي أموت. وصيتي لإلك إنه أنت تربي لي بنتي، وقلت لها وعدتها إنه لا أنت اللي حتربي بنتي. حملت حالي وقررت هون إنه خلص أنا اليوم راح أجيب المصاري لأختي. فهيدي هي فتنا على البنك. سالي حافظ اللي جيت اليوم على بنك بلون بانك لآخذ وديعة أختي اللي عم بتموت بالمستشفى. نسكر الباب، فت عند المدير وقلت له بتتذكر هالوجه؟ أنا امبارح كنت عندك وطلبت مصرياتي وقلت لي ما فيني أعطيك إياهم، بس اليوم جيت لحتى آخذهم، قوم جيب لي المصاري. اعطيها المصريات دولار، اعطيها المصريات دولار بسرعة. نحن جينا قبل مرة وترجينا، نحن وين المصاري ما جايبينهم بالسرعة، نحن تعبانين وشيانين فيهم، هلكنا لجمعناهم، بهيدا البلد ما بقى بيمشي الحال إلا هيك. Sally took $13,000, enough for her sister to go to Turkey for care. And because she was using the money for her sister's treatment, the judge let her go with a slap on the wrist. But here's the thing. Sally and Bassam are not the perpetrators of Lebanon's most audacious heist. The bad guys in this story? المسؤولين بلبنان هن الحرامية الحقيقيين، أصحاب البنوك هن الحرامية الحقيقيين، عملوا أزمة اقتصادية، هربوا المصاري برات لبنان. While the government was encouraging people to put their savings in Lebanese banks, politicians were doing the opposite, quietly moving their money into offshore accounts. The head of the central bank, Riyad Salameh, was charged in Lebanon and is under investigation in 5 other countries for allegedly embezzling over $300 million from the state and laundering it in Europe. إذا شفت لرياض سلامة ببزق عليه أول ما أشوفه. And it's not just him. The current prime minister, who's worth almost $3 billion, secretly funneled his money into foreign shell companies. One of the most powerful bankers set up offshore accounts just before the collapse. Then in 2020, he bought a nearly $10 million Manhattan penthouse. At the same time, his own bank was depriving people of their life savings. شعور كتير سيء لما تعرف انه انت انسرقت واللي سرقك قاعد قدامك، عم بعيشوا حياة الرفاهية بمصرياتنا، فهول الناس اكيد لازم تتحاسب. And until people are granted access to their money, millions will be stranded without safe options. وقلت بدعي كل الناس اللي عندها مصاري بالبنوك يلي وصلت لمرحلة ما بقى فيها تتحمل وما تفوت بطريق الغلط، لا تروح على البنوك وتجيب حقها لأن هون مصرياتها. And people are listening. There have been at least 10 more robberies where people have stormed banks to take back their own money. And if things don't change, Sally says she's coming back. بس أنا ممكن أرجع عيد.